أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم 99 names of Allah الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الرقيب المجيب الواسع الحكيم اللذيذ الغفور الباعث الشهيد الحق الوكيل الجليل الكريم. Thanks for watching. Kindly like, subscribe and share.